كوكو لي في بونسوار، ان شاء الله تكونوا بخير. جيتكم اليوم فيديو جديده. هاد لا فيديو دومونديوها مني بزاف بنات سور انستغرام. لا باج تاعي سور انستغرام غادي تسيبوها تحت في الوصف. هاد لا فيديو واش هي واتس ان يور باك، سا في دير كوا، ماذا يوجد في حقيبتك. كاين بزاف بنات عندهم هاد لو بروبليم، سي كو الصاك تاعها يتعمر بزاف وهي مش باغيه تعمره، سينون لو كونترير دايره فيه شويه تاع صوالح وهو يبان غونفلي ولا دايره فيه بزاف صوالح وما تعمرش. الوغ هنايا جبت لكم صوالح اللي نيسيسير او ميم طون حاجه قليله اللي لازم يكونوا في الصاك نتاع كل وحده فينا. الوغ لا بريمير دي شوز، هنا عندنا القران الكريم. هذا لازم كل وحده يكون عندها مصحف صغير ديرها في الصاك تاعها، اولا باه يحميها، وثاني شيء بما انه القران راح يكون في الصاك تاعك سي اوبليغاتوار الصاك تاعك غادي تحافظي عليه، ما غاديش تحطيه في اي مكان ولا تحطي فيه اي حاجه. هذه حاجه. زوجة هنا عندي هنا كاي وستيلو. هذا كراس مذكرات ولا اجندا ولا ما عندكش. اذا كان عندك صاك كبير تدي هكا، اذا كان عندك صاك صغير جيبي غير كورنيش صغير avec un stylo bien sûr دائما هكا. اذا كان عندك شوبينغ ولا حاجه تدي معاك، تكتبي ورقه وستيلو فيها، تدي معاك هذا الكورنيش دائما. كنتي في الطريق، كنتي في الخدمه، جات حاجه نيسيسير باش تماركيها غادي تماركيها هنايا وتخليها عندك دائما. هذه حاجه. كاين هنا عندي هذا لو رومون ليسبري دو فامي جانين بوازار. هذه للناس المحبه للمطالعه، لا ليكتور سا فيدير اللي تبغي المطالعه اون عرب، اون فرونسي، اون انجلي، تبغوا دي رومون، دي زيستوار ولا ميم دي ديكسيونير تبغوا باش تتعلموا، ولا كي تكوني في البيس، في الطاكسي، في هكا طريق طويله تدي معاك منها تقراي 2 فوي 3 فوي او مو باش تثقفي بهم. هذه حاجه. عندنا اوسي هنايا بورتموني ولا بوشيت. عندي هنا وحده صغيره وهنا وحده كبيره. الصاك تاعك صغير تدي هذه، ولي بابي تاعك ماشي بزاف ولا تدي هذه. الصاك تاعك كبير تدي هذا البوشيت. الوغ هذا هما. انايا خرجت طول طون ندي هذا البوشيت. هذه ما نحتاجش فيها. هذه جا ديري فيها لي بابي تاعك، لا كارت ناسيونال، بيرمي، حاجه هكا. اوسي لارجون ميم هذه لي دو. كاين حاجه واحده اخرى هنايا لينجيت. هذه لينجيت حجم صغير فيها 15 وحده. انا هنا راهي صايفه تكمل لي فيها ميم 5 ولا 4. اوسي انت تقدري تشري اثنين، حجمين اثنين اصلا تحتاجيهم في الحياه اليوميه بلا ما تخرجيهم، يعني من المنزل تحتاجيهم لداخل في الدار. تشري واحده صغيره وواحده كبيره. كي تكوني خارجه وعندك صاكك صغير تدي هذه، صاك تاعك كبير تدي الكبيره بيان سور. عندي هنايا بوشيت هنايا تاع المكياج. بزاف بنات يديروا الميك اب كيجوا خارجين، الوغ تحصل واش تدي واش ما تديش. كاين اللي تدي لابواط مكياج تاعها كاع كبيره، كاين اللي كاع ما تديش. الوغ الا كنتي ديري مكياج غادي ديري في الدار صباح وتجي خارجه. كي تجي خارجه يفو با تدي كلش، تدي صوالح نيسيسير. باغ اكزومبل عندك روج على ليفغ يروح لك غادي تعاوديه غيسيل. هادو زوج صوالح برك اللي وكنصيحه يعني ما ديروش بزاف ميك اب. الوغ انا هنا عندي هاد لي 3 روج على ليفغ، بغيت نوريهم لكم اون كاو تبغوا تشرو كيفهم ولا سورتو. هذا شباب بزاف، ايفا بيوتي نيميرو 220 213. هادو كاع لي نيميرو اللي فيه شابين. فوالا. الوغ كاين هذا اوسي، هذا مات، وهذا مي نديرو واحد لي كولور يكونوا شويه كلير ما تبانيش ميم با بلي راكي دايره روج على. كاين هنا غيسيل، كاين هنا كريون. الوغ هادو الصوالح اللي نديهم معايا.
اوسي لا ميم شوز اللي كان ساك تاعك صغير تدير حاجه صغيره. كنتي من الناس اللي دير بزاف مكياج وتحتاجي باغ اكزومبل ديري بزاف ليسونسيال بزاف مكياج هايلايتر وهذاك الشكل ومنا الوغ تديوه هكا ولا اكبر من هذه حاجه. عندك هنايا بارفان ولا ديودورون ولا انا هنا عندي ان اكستري دو بارفان دائما يكون معاك، ماشي اوبليجي باش تعاودي ديري البارفان تاعك. من داك تعيات سكري او موا تشمي ريحه شابه سي ميو. هنا عندي بوشيت تاع لي لونيت. هنا اذا كنتي من البنات اللي يديروا لي لونيت غادي توجور هاد البوشيت تكون معاك مع البوتشامو تاعها. سينون لي لونيت تاع الشمس نورمال ثاني ديري لهم بوشيت تاعهم باش كي تحطيهم تعرفي وين تخليهم. هذه حاجه. لي كلي تاعك على بالي انا كل وحده واش تحق فيها، كاين تاع الدار تاع لا فواتور تاع بلاصتك وين تخدمي الكازي ولا حاجه هكا، الوغ تديهم معاك ما تنسيهمش. هنايا بورطابل كيتمان بيان سور، ولا البلاصه اللي كي رايحه لها فيها وين شارجي التليفون تاعك ولا انت بزاف تخدمي بالتليفون تاعك غادي تدي له شارجور تاعه. اوسي هنايا كاين غمارك لانجات اذا تخدمي بها سي ما تخدميش بها تدي معاك بابي مشوار. الوغ ايسييت اليوم باش نجيب لكم صوالح نيسيسير اللي تدوهم معاكم في الصاك تاعك باش ما يكونش عندكم هذاك البروبليم تاع واش ندي واش ما نديش واش نخلي. دي فوا تدو كاع القش ودي فوا ما تدو والو. الوغ بهاد لا فيديو جيسبر نكون فدتكم نوعا ما، عطيتكم فكره عفوا عطيتكم فكره على واش تدو ان شاء الله. الوغ تفاعلوا معايا وبارطاجيو لا فيديو لصحاباتكم. سلام.